الواحد زي مش عارف يشوف ايه. اما نروح نفتح نشوف اي فيلم جديد نشوفه ولا ايه. مم. حلو الفيلم ده. بس لحظة، هو اسمه سفينة نوح؟ وبعدين ايه كل الحيوانات دي وليه في سفينة؟ وايه ده؟ لحظة، طب ممكن ما يكونش قصده فعلا على اللي في بالي. طب ممكن اخش واشوف. فيلم كرتون جديد، لكنه مش زي اي كرتون تاني. فيلم نوح ارك 2024 اتصنع في السنة دي. نزل من كام شهر تقريبا، والناس فاكرة انه مجرد فيلم اطفال، لكن الحقيقة غير كده تماما. الفيلم بيلعب بالقصة الأصلية لسيدنا نوح عليه السلام، وبيحرف الحقائق وبيحاول يغير فهمنا للأنبياء والتاريخ. وده مش مجرد كلام. فمثلا عندك انه بيجسد صوت ربنا وجاي بشكل سيدنا نوح، وبيسيء للإسلام بشكل انت مش متخيله. ففي الفيديو ده هنعرف ايه اللي حصل في الفيلم، وازاي الفيلم بيسيء للإسلام وبيحرف القصة الحقيقية، وايه الفرق بين القصة الحقيقية اللي في القرآن والقصة اللي في الفيلم بيحاول يخليها نصدقها. ازاي الفيلم جاب شكل النبي روح بشكل غير رائق، وقدم صوت الله بشكل صادم. لو فاكر ان ده مجرد فيلم كرتون عادي، فانت لازم تتابع الفيديو ده للآخر عشان تعرف الحقيقة كاملة. أحداث الفيلم باختصار: الفيلم بيدور حوالين فقرين، واحد اسمه فيني والتاني اسمه تيتو، اللي بيحاولوا بأي طريقة يركبوا سفينة نوح. وبدل ما الفيلم يعرض القصة الحقيقية اللي فيها نوح عليه السلام بيبني السفينة بأمر من الله عشان ينقذ المؤمنين، بيحولوها لقصة مضحكة عن مغامرات الحيوانات. وفي وسط الليل الفار بيلاقي ضوء غريب، فبيطلع عشان يشوفه، وبيلاقي الحاجة الصادمة: راجل عجوز بيكلم صوت قادم من السماء وطالع منه نور، واللي بيأمره ان هو يبني سفينة نوح. لسه بقى نتكلم في الجزء ده، بس خلينا اكمل لكم القصة الاول. الفقرين بيكتشفوا ان السفينة مش هتسمح الا لكل ذكر وانثى من كل نوع، فبيضطروا يحتالوا ويتسللوا عشان يركبوها. السفينة بتتحرك وسط الطوفان، لكن بدلا من المشاهد المهيبة اللي تعكس عظمة المعجزة، الحيوانات بتغني وترقص وتلعب. حرفيا جايبين مسابقة أغاني في سفينة نوح. انت متخيل؟ بيتم تصوير سيدنا نوح على انه شخص متعصب وقاسي ومعندوش رحمة، كأنه مجرد قائد ديكاتور كده، مش نبي مرسل من عند الله. وفوق كل ده جايبين اللي في السفينة مع سيدنا نوح مراته وحفيده. يعني حتى المفروض مراته مش معاه، ده في القصة اللي احنا عارفينها، ولا محدش ذكر ان حفيده كان معاه. المهم، في النهاية الفيلم بيحاول يصور القصة وكأنها مجرد مغامرة بحرية بدون اي اشارة للمعنى الحقيقي للطوفان، كعقاب للكفار وانقاذ للمؤمنين. يعني جايبين ان ربنا ده، استغفر الله العظيم يا رب، عايز يغرق اللي هو عمل. يعني مثلا حفيد سيدنا نوح كان رايح بيسأله بيقول له هو ليه ربنا هيغرق كل اللي هو خلقه. والمشكلة ان سيدنا نوح مقتنع بكلام الواد، استغفر الله العظيم يا رب، والله انا ما عارف اقول ايه. الفيلم حرفيا بيلعب على عقول الاطفال، وبدل ما يعلمهم الحقيقة بيقدم لهم قصة مشوهة تماما عن النبي نوح عليه السلام. خلينا نشوف بقى التحريفات الخطيرة اللي في الفيلم ده، اللي بيحاول يمررها بطريقة خفية لكنها واضحة جدا لأي حد عارف القصة بشكل كويس. في القرآن سيدنا نوح كان نبي دعا قومه للإيمان 950 سنة، وكان رمز للصبر والتوحيد. لكن في الفيلم بكل بساطة الفيلم بيقلل من دوره تماما. بيتم تجاهل فكرة ان الطوفان كان عقاب من الله للكافرين، وكل ده بيسخروا منه وبيعملوه بطريقة مهينة جدا. في القصة الحقيقية الطوفان كان عذاب للكافرين ورحمة للمؤمنين، لكنه في الفيلم مجرد حدث ترفيهي حرفيا. الحيوانات عايشة حياتها بترقص وتغني، وكأن السفينة دي سفينة تايتانيك مش سفينة إنقاذ. طيب ما ممكن يكون الفيلم مش قصده بقصة سيدنا نوح بالظبط؟ انت غبي يا اخي، انت غبي، مش شايف عاملين ايه؟ جايبين واحد اسمه نوح وجايبين انه نفس قصة. غبي، انت غبي، امشي غور من هنا، انت مش شايف اسم، امشي اطلع بره. المهم،
الطوفان اللي المفروض يكون حدث رهيب بيتم تصويره كأنه مغامرة مضحكة للأطفال حرفيا. طيب بالنسبة تشويه صورة سيدنا نوح عليه السلام، الفيلم بيظهر سيدنا نوح كأنه شخص متسلط وما عندوش مشاعر، لكن الحقيقة عكس كده تماما. نوح في القرآن كان نبي رحيم وصبور، لكنه في الفيلم بيتم تصويره كأنه شخص بيمنع الحيوانات من الدخول وبيتسبب في المشاكل. بس المشاهد بتخلي المشاهد يتعاطف مع الحيوانات أكتر من النبي نوح نفسه. طيب بالنسبة لإظهار شكل سيدنا نوح في الإسلام، في الأنبياء ليهم هيبة، ولازم أي فيلم يذكر فيه نبي أو ينجاب فيه شكل نبي لازم يتحط نور على وشهم أو حتى جسمهم كامل. لكن الفيلم بيصور سيدنا نوح عليه السلام كراجل كبير عجوز شكله مرهق ومش فيه أي نور أو حتى هيبة. يا أخي ده شكله عامل زي البرص الجعان. بالنسبة بقى لتجسيد صوت الله في الإسلام، صوت الله ما ينفعش حد يعمله ولا يقلده لأنه أمر غيبي ما يعلموش غير الله. لكن الفيلم بيقدم صوت لشخص بيمثل صوت الله، وده تحريف صريح. بمعنى بسيط الفيلم مش بس بيحرف القصة، لكنه بيتجاوز الخطوط الحمراء وبيقدم صورة خاطئة عن الله والأنبياء. طيب ايه الفرق بين القصة الحقيقية والقصة اللي في الفيلم؟ خلونا نوضح الفرق بين القصة الحقيقية اللي في القرآن والقصة اللي في الفيلم اللي بيحاولوا يخلونا نصدقها. القصة الحقيقية في الإسلام إن نوح نبي دعا قومه 950 سنة وهم رفضوا. لما أصروا على الكفر ربنا أمر نوح ببناء سفينة لإنقاذ المؤمنين فقط. الطوفان كان عقاب للكافرين ومعجزة إلهية عظيمة. نوح كان نبي حكيم ورحيم وصابر على قومه. النهاية كانت نجاة المؤمنين وهلاك الكفار بأمر من الله. القصة في الفيلم، القصة كلها بتركز على الفئران والحيوانات بدل البشر. الطوفان مجرد حدث طبيعي مش عذاب للكفار وإنقاذ المؤمنين. السفينة اتحولت لمكان حفلات وغناء ورقص. نوح مش نبي لكنه مجرد قائد سفينة عادي قاسي ومش محبوب. إظهار صوت الله بشكل غير لائق وتشويه شكل النبي نوح عليه السلام. الخلاصة من الآخر، الفيلم بيسير الإسلام بطريقة واضحة، بيحرف القصة وبيخليها حاجة تافهة بدل ما تكون قصة عظيمة عن الإيمان والتوحيد. ولو حد شاف الفيلم ده وهو ما يعرفش القصة الحقيقية هيطلع فاكر ان هو ده اللي حصل فعلا. شاركوا الفيديو مع اي حد شايف ان الفيلم مجرد كرتون ووضحوا الحقيقة للجميع.